سلام، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا قاع بخير. اليوم بغيت نديكم معايا جولة في ولاية سيدي بلعباس. كما قاع تعرفوا هذا الوقت تاع الصولد راه داير حالة في قاع الولايات. مشيت عند واحد الماغازان سموه سليم اتلف لي صراحة تكون نعاود نقولها لكم. داير صولد ما تامنوش، عنده غير صوالح الطوب. تشوفوا قعدوا معايا باش تشوفوا. هنا داخل في الحانوت، نتوكم بعد نوريكم الواجهه تاعه كي دايره. عنده كوتي قش تاع صغار، ماشي قاع صغار 50 لا، وعنده كوتي تاع نساء. هذا ما عنده باش ولا حانوت تاع كبير تتلفلك شا تشري شا تخلي. كيما بريسك قاع صوالح دايرهم 200,000. لي روب من 200 حتى 300، ما كاش حاجه عنده فوق 300,000. الشوميز لي كات قاع 200. كاين عنده واحد ستيل تاع بونطالون به بلازير تاع دايره 300 تاع اون دام ولا شابين روعه. هنا هذا قش تاع الباز، كل واحد والبري تاعه. كيما صغار ماشي باز. البونطالون قاع سليم ولا لي جينارات ولا هادوك لي با تيليفون كلش دايرهم 200,000. عنده واحد لي بونطالون زعما روعه. عنده تاني دي سالوبيت، عنده روب دو سواري. لي روب دو سواري بريسك قصار، ما عندهاش 250 كاع. حنا في الكوتي تاع لي روب، هاد لي روب اللي خرجوا هاد العام عندها كاع لي كولور، دايرهم 150. وهادو ديليكات طوال تاني شابين روعه. كاين دي بلازير ديليكات راحتهم. هادو تاني دي روب 250. فوقا لي شوميز قاع 200. شوميز ليكات. عندها واحد الكوتي فيه غير لي شوميز جايين شابين. انا بعد ديت عليه تكون نوريكم شديت. هادو ستيل تاع ملايات اللي خرجوا اللي جايين محلولين، تلبسي تحتهم غير بونطالون جايين ماشي طوال كاع، بصح اوبليجي تلبسي تحتهم بونطالون. دايرهم 250. باقي له في الروز بيبي، باقي له في غير في النوار. كروفيت هادي تاني شابه روعه، مشفتهاش. عندها هاد لي روب تاني شابين عجبوني تاع صيف. ميم وحده تجهز ماشي اوبليجي تدي بدايات، قادره تلبس لي روب هادوك في الدار. كيما هادي كسيره جايه دونتيل كسيره، تلبسي تحتها غير حاجه خفيفه. هادو صح عندي جوب كسار، دايرهم 200,000 لي روب. هادو هما لي جوب كسار. هادو تكوني رايحه للبحر ولا حاجه خفيفه تلبسيها من الفوق، دايرهم 200.
لي ليكات لي مور هاد النوار شابين راهو عاجبوني، جاي ستيل فرونسي كيما تاع بكري هادوك اللي كانوا يلبسوهم. ما جايه غوب ما جايه ليكات. الشوميز عنده كاع لي كولور، هادو كاع صوالح 200. لي غوب 250 عنده واحد لي غوب تاني يتبلعوا من القدام بلي بوطون اللي هما اللي دايرهم 300، هما اللي غاليين عنده. ابار عنده كلش 200 250. هاد الغوب عجبتني هبلتني، جايه دونتيل، عندها كاع لي كولور تاعها. هاي فلوس بيج. هادو تاني شابين دايرهم 200. هذا كوتي تاع الشوميز، انا ديت شوميز كيما اللي كانت باينه ديجا الاول، دوك نصورها لكم نحطها لكم فوتو. هادو كاع 200 هاد الكوتي كاع دايره 200. صورت لكم اللي نقد عليه باسكو لا باتري كانت عندي شويه طايحه، مقديش نزيد نكمل، كاين بزاف صوالح ما صورتهمش. غادي نحط لكم نيميرو التليفون تاعه وكارت فيزيت. نورمالمون داير وين بلاصه، باسكو هذاك البولفوار ما نعرفاش كيسموه. هادو لي شوميز اللي عنده درتهم لكم فوتو باسكو ما كاش باقي لي الباتري كانت فيبل. هادو كاع راه دايرهم 200. راهو عنده وحدين في البلون تاع كي دايرين دوخوني ما. هذا كوتي ما درته لكمش فيديو، درته غير في دي فوتو. هذا مكان تبغوا نعاود نروح نكاميري لكم، خلولي في التعليقات. لا باين نزيدو تشوفوا، خلولي في التعليقات. ويرسل، نحط لكم نيميرو تليفون تاعه، تعجبكم حاجه ولا يرسلها لكم حتى للدار. خاص كاع صوالح دايرهم 2000 لينا، ابار لي روب اللي قلت لكم عليهم دايرهم 3000. عندها هادو تاني، خاصكم تروحوا تشوفوا عنده. واحد اخر بس ما صورتهم لكمش، لا راكم ساعه نعاود نروح عندها على خاطركم نصور لكم، ماشي مشكل. خدامات اللي باغي يدخلوا يخدموا الحانوت سموه سليم بازار، بوتيك تاعه جاي كيما هكا من برا. دوك نخلي لكم نيميرو تليفون تاعه. هذه هي كارت فيزيت تاعه، سمو البوتيك تاعه سموه بازار سليم بازار، جاي في غود غومبيطا اللي يعرف بالعباس. كاع ما تعرفوش حط نيميرو تليفون تاعه، غير عيطوا له يوريكم هو الحانوت. فيسبوك تاعه تاني والانستا، وهي البلاصه وين. تهلوا في رواحكم، ما تنسوش جيم واشتراك وتفعيل الجرس. سلام.